بدك تقول عنده اول ضربه. اول ضربه، اول ضربه نقطة احمد الحمشة. طلع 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 وين ضرب؟ لا عم هاي ليك ليك هذول صفحة حوالي الكلي شري حوالي. الله أكبر. باستهداف أطراف بلدة سكيك براجمة الصواريخ. بالفعل انه الجيش جحش.